السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. الله. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. سبحانك يا رب. الله. قل الله. الله. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. الله. حلاوة ما شاء الله. اللهم زيدك افتح عليك. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. الله. طيبين ما شاء الله. سبحانك يا رب. الله الله. وهو الحكيم العليم. الله. الله أكبر. اذكر الله. الله الله الله. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما تكبير. تكبير. الله أكبر. سبحانك يا رب ما شاء الله. جميل جدا. مستوى جميل. الله الله. فذرهم يخوضوا ويلعبوا. نعم. زدنا. الله الله. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. ما شاء الله. نعم. تذكرت من الشيخ المتولي رحمه الله. اللهم زيدك يفتح عليك ما شاء الله. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض
تكبير الله أكبر. تكبير. الله أكبر. نعم، تحركت قلوب المستمعين وتحركت مشاعر المستمعين. ما شاء الله. وهو الحكيم العليم. الله الله الله. طيب، اسمك طيب جمال وقراءتك طيبون جمال، مستوى جميل ما شاء الله. وهو الحكيم العليم. نعم، الله الله الله. وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما، وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ما شاء الله. سبحانك يا رب، جميل جدا. الله. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق. الله أكبر. إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. الله الله. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن اذكر الله، اذكر الله. فأنا يؤفكون. يا سلام، سلمنا. وحدوا لا إله إلا الله. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله. فأنا يؤفكون. وقيل يا رب إن ما شاء الله، ما شاء الله. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. صدق الله.